كي ننتخبوا رئيس نعسوه كل يوم، وين يحبس ولا وين يغلط قال حبس يا فلان، ولا مش هكذا؟ هذه خير ولا نخليوها هكذا خاوية على عروشها وما دريناش كيفاش؟ إذا كان بغيتوا عدالة مستقلة ديروا رئيس، إذا بغيتوا اقتصاد نايض على الصح ديروا رئيس، إذا بغيتوا إعلام نايض على الصح ديروا رئيس، إذا بغيتوا فلاحة تصلح ديروا رئيس، إذا بغيتوا سياسة خارجية قوية ديروا رئيس.